السلام عليكم عزيزتي، كنتمنى تكونوا في احسن الصحه واحسن الاحوال، ونهار جديد وفيديو جديد. واليوم جبت لكم موضوع على غساله الاواني او لا على لافيسيل. كيف ما كتعرفوا غسالة الأواني كتوفر بزاف د الوقت وبزاف د الجهد، خاصة ملي كيكونوا عدد أفراد الأسرة كبير بزاف، أولا مثلا معنا الضيوف، أولا في بعض المناسبات، أولا في أيام رمضان اللي حنا إن شاء الله بحول الله مقبلين عليها. وبالتالي هاد الغسالة كتفيد بزاف. اليوم جبت لكم كيفية الاستعمال، خاصة إذا كانت أول مرة كتستعملوها. شنو المسائل اللي ما خصهاش دار، شنو النصائح اللي خص تعمل باش تكون النتيجة ديال غسل الاواني جيدة جدا. اذا عجبكم الفيديو ما تنساوش عفاك تدعمونا بلايك والاشتراك والضغط على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. اذا بالنسبه لغساله الاواني ديالنا، كان كيف ما كتلاحظوا هنايا كنحطوا الصحون في الاماكن ديالهم. عاده كتكون في جميع الغسالات واحد الجهه مخصصه للصحون اللي صغيره، وواحد الجهه للصحون اللي كبيره، وفي الوسط بحال اللي كتشوفوا الجهه اللي مخصصه المعالق، المواس، الشوكات، المعالق صغارين، الصفايات الى ذلك. دابا ندوزو للنقطه ديال المساحيق المستعمله وكيفيه الاستعمال. اذا كيف ما كتشوفوا هنايا كاين 3 ديال الاماكن اللي خصنا نركزوا عليها. اولا المكان اللي هنايا داخل كيف ما كتشوفوا هذا المكان مخصص للملح. والملح هنا كاين يعني بزاف د المساحيق اللي كيقوموا بهذا الدور. واحسن ماركه بالنسبه لي انا اللي كنصح بها هي فينيش. الماركه ديال فينيش هي اللي يعني الاغلبيه اللي جربوها كتجيهم مزيانه من غسالة الاواني ديالهم. وثاني مكان اللي هو مهم هو المنطقة اللي كيتوضع فيه يعني هذا يعني الصابون المربع. من بعد يعني على اليمين ديالو كاين هاد مسحوق الشطف كيتسمى اولا الملمع اولا يعني هي هذيك مسحوق الشطف او الملمع. هذا كيلمع يعني الاواني مورا الغسل ديالها. صافي كنوضعوا كل مسحوق في المكان ديالو المخصص، كنغلقوهم، ومن بعد كنشدوا يعني الغساله ديالنا وكنشعلوها. هنا كاين مجموعه الاختيارات على حسب نوعيه الاواني اللي نتينا اختاريتي، وعلى حسب الكميه ديالهم، يعني واش نصف مملوءه ولا مملوءه كامله. والتوقيت يعني شحال خصك، واش خصك يتغسلوا بزاف وهذا كان فيديو ديالنا لهذا النهار. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش لايك واشتراك والضغط على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. والى الفيديو القادم ان شاء الله. دمتم في امان الله.